صباح الخير. لاحظت حاجة كده إن أنا باحتاج دايمًا أفصل أو أشد الفيشة، يعني أنا حتى مع الناس اللي باتكلم معاهم في الحاجات دي دايمًا باستخدم المصطلح ده، أنا عايزة أفصل، عايزة أشد الفيشة، وده يخلّيني أسأل في الحقيقة هو أنا عايزة أفصل من إيه؟ وعايزة أشد الفيشة ليه؟ ليه أنا مش مرتاحة مع الاتصال؟ ليه مش مرتاحة مع إن أنا في تقل في الحياة؟ ليه مش مرتاحة مع اللي باعمله؟ دي حاجة فعلًا محتاجة أجاوب عليها، ما فكرتش أجاوب عليها قبل كده أو إن أنا أسأل السؤال أصلًا، لإن أنا شايفة إن ده الطبيعي، إن أنا ما أكونش منسجمة وأكون باحمل نفسي على أداء أشياء معينة أو التواصل مع الناس، فباجي عند نقطة أنا محتاجة أنفصل عشان أنا مش مرتاحة في الاتصال، والحقيقة إن دي ترجمة عمري ما ترجمتها، أنا شايفة إن ده الطبيعي إن الإنسان بيمُر بحاجات صعبة بتضغطه بأيام طويلة، بأسبوع شاق، فبيحتاج إن هو يفصل. هي الكلمة دي ليها دلالة الحقيقة، إن أنا شايفة إن الانفصال هو الشيء الطبيعي مش الاتصال. طب هل ده معناه إن الإنسان ما بيحتاجش يفصل؟ لأ الحقيقة الإنسان ما بيحتاجش يفصل، الإنسان محتاج يفضل متصل، بس بيحتاج يرتاح، بيحتاج يعمل الحاجات دي بطريقة تناسبه، بيحتاج يُقف كده كل كام ساعة ويتنفس ويمشي بالراحة ويدعي وبعدين يكمل وهكذا. أنا شايفة كده الحقيقة لأنه من تجربتي وأنا ببص على الحاجات اللي بعملها أنا طول الوقت مش مرتاحة، أنا طول الوقت حاسة بضغط، طول الوقت مش عارفة أهندل مشاعري، بحاول أتعامل مع الحاجات دي من بره عشان أقول لنفسي إن أنا أوكي، بس في الآخر إيه اللي بيحصل؟ برضه باحتاج أشد الفيشة، فالمشكلة مش في الفيشة، المشكلة مش في اتصال الفيشة، المشكلة إن أنا مش عارفة أكون مرتاحة أثناء ما الفيشة دي محطوطة، ويمكن باحتاج أدّي نفسي الحق ده أصلًا، حق إن أنا أشوف إن في حاجة مش مناسباني، حق إن أنا أغيّر اللي أنا شايفاه مش مناسبني، لإن أوقات بتبقى منطقة راحة، أوقات بيبقى خوف، أوقات بيبقى إرضائية للآخرين، بس ده حقي محتاجة أسترده وأنعم بيه، أنعم بهذا الحق. أنا محتاجة أعمل الحاجات بالشكل اللي يناسبني، مش محتاجة أبطّل أعملها ببساطة شديدة، والحقيقة اللي ألهمني ده speech ممكن أحط لكم اللينك بتاعها، كان شخص اسمه بدر نمشان الدوسري، كان لقاؤه مع أنس بوخش غاية في الإمتاع وغاية في العمق وغاية في الأصالة، هو اللي ألهمني أبُص جوايا وأشوف ممكن أتعلم إيه من ده، ممكن أستفيد إيه من ده، أو ده بيقول لي إيه عن نفسي محتاجة أكون باعرفه، بس كده.